السلام عليكم، مرحبا بكم حبيباتي في فيديو جديد. معكم ام هاجر من قناة لمسات. اليوم حبيت نشارك معكم وصفة خفيفة وسهلة وسريعة، ورانا في ال moment تاع الصيف، تقدري ديريها في anniversaire ولا حفلة ولا. حنديرها لكم بطريقة بسيطة وتجي بزاف بنينة تهبل. واش حنسحقوا في هذا الطارطة؟ نسحقوا 2 حبات بيض، نسحقوا كاس سكر، ونديرو مغرفة صغيرة تاع la vanille. هنا حنجي نطلع bien ذاك البيض بال batteur. تقدري تيوتيليزي ال fouet بصح حيتعبك شوية. حنسحقو ثاني كاس زيت ما يكونش معمر، اقل ربع تاع الكاس. ونسحقو الحليب bien sûr. حنسحقو ثاني levure chimique، sachet فيه 10 غرامات. وحنسحقو مغرفة تاع زبدة الفول السوداني، تجي بزاف بنينة، تعطي لها بنة spéciale. حنسحقو الفرينة. اول حاجة نديروها كما قلت لكم، حنطلعو هذاك البيض حتى يتضاعف الحجم تاعو، ونبدا نزيد في الزيت غير بشوية، نديرو على 3 دفعات هكذا. voilà حنبداو نخلطو ثاني. كي نكملو هذاك الزيت نزيدو الحليب، نديرو نفس الكمية تاع الزيت، نديرو كاس الا ربع تاع الحليب. voilà هنايا كي نحرك bien هذا الحليب والزيت والبيض كما قلت لكم، نديرو مغرفة كبيرة من زبدة الفول السوداني، نحركوها bien ونبداو نزيدو في الفرينة. حنديرو الكاس الاول نخلطو، حنسحقو هنايا بالضبط 2 كيسان، حنزيدو الكاس ال deuxième. voilà ونديرو هذاك ال paquet تاع الخميرة الكيميائية. شوفوا القوام تاعها كيفاش يجي، ما تكونش خفيفة بزاف وما تكونش ثقيلة، نديرو هذا الرقم تاع 8 ونشوفوه الا يشد، هذاك هو القوام تاعها. هنايا انا في الاول بغيت نوريكم، انا هذا ال plat دهنته بالزبدة ودرت له فرينة ودخلته ال congélateur 10 minutes، باش ما تلصقلناش. voilà حنفرغ الخليط تاعي ونديرها في الفرن يكون سخون من قبل bien sûr. نجي هنايا ندير كريمة. هنا تقدري الكريمة كيما حبيتي ديري crème chantilly ولا انا هنا اليوم حبيت ندير كريمة الزبدة. درت 250 غرام تاع la margarine، ودرت 5 مغارف حتى 7 مغارف سكر ناعم، نخلطوها bien ونزيدو لها ذاك المغرف تاع زبدة الفول السوداني. هنايا ال goût حنعطيها هذيك البنه تاع زبدة الفول السوداني. بعد ما طابت الكيكه تاعي bien sûr نقسمها على 2. هنايا كان عندي confiture تاع les fraises، حبات هكذاك ماشي مرحيين، درت لهم هكذا بالفرشيطه برك. هذا ال confiture كنت دايرته déjà في الدار. حنقسم هذيك الكيكه تاعي، شوفوا كيفاش طابت، تجي بنينه وخفيفة وهايله تهبل. نديرو هذيك نقسمها على 2، ونديرو هذيك كريمة الزبدة، ونديرو هذيك la confiture هكذا في الوسط. هنايا ما تسحقوش تشربوها، بصح اللي يحبها تجي مشربه يقدر يدير un sirop ولا. هنايا كنت دايرة glaçage تاع شوكولا هنايا وصنعتها في الدار، كنت دايرتها déjà، كاينه la recette تاعها déjà هذه. voilà بعد ما درتها درت لها من الفوق كريمة الزبدة، ايطاليتها bien، ودرت الشوكولا وزينتها بالفاكهه، التزيين يبقى اختياري. ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع اليوم.